سلام البنات، واش راكم ملاح؟ جينا اليوم نديرو معكم طبق الكباب. نبداو على بركة الله. المقادير: عندنا بطاطا مقطعه صغيرة ومقليه، رانا قالينها. عندنا الحمص راه مغلي طايب، وعندنا الجبن مبشور، وعندنا البصل، حبه بصل دروك نرحوها، وعندنا طرف من دجاج، وعندنا زوج حبات بيض. دروك نبداو على بركة الله. هذا الطبق مرقه بيضاء. نبداو بسم الله. نرحو البصل، نزيدو شوية نرحوه خشين. ونرحيناه. ها البصل تاعنا رحيناه. نجيبو الطنجره تاعنا، نديرو فيها البصل، نديرو فيها القطعة تاع الدجاج، اثنين ملاعق زيت، راس الحانوت، مرقة هذه بيضة نديرو فيها نصف ملعقة قرفة، نديرو فيها قزبر. انا عندي قزبر مجمد، واللي عنده حشيشه مقطفه يديرها. انا عندي مجمدتها في حشيشه مقطفه، انا عندي مجمده، واللي راهي عندها مش مجمده ديرها. وملعقه ملح، ونديرها تتقلى على نار هادية. ها المريقه تاعنا تتقلى. تتقلى البصله تاعنا مليح. دروك نزيدو معاها حميصه راهي طايبه مغليه طايبه مليح. تزيد تتقلى ثاني معاها. تقلى مع الدجاج تاعنا مع الحميصه مليح. دوك نديرو لها الماء سخون، قلوها بالماء سخون. ونخلو المرقه تاعنا طيب على مهلها. دروك بقات عندنا البطاطا، نديرو البطاطا تاعنا هذه مقلية، كنا قليناها قطع صغيرة مكعبات، واللي عنده عائلة كبيرة يضاعف الكمية. نديرو الجبن مبشور، والبيض، انا درت زوج حبات، نبدا نخلط. ما نديروش الملح، البطاطا راهي مقلية بالملح والجبن مالح، ما نديروش الملح، انا دايرين باش ما تجيناش مالحة. نديرو شوية توابل، ونبداو نخلطو، ومن بعد نقلوها. نبدلو شوية تاع الكباب كل خطره، كيفاش نوعو حاجة، كل وحده سيده في بيتها تنوع. نجيتكم بفكره بسيطة. شوية بيض، دروك البنات هذا العقدة اللي درنا تاع البطاطا والفرماج والبيض، نديرو ال moule هذا تاع النجمة، واللي عندكم اي moule عندكم ديروه. انا دهنتو خفتو لي تلصق لي، نديروه في المقله ونديرو عليه باه نديروها شكل شباب، وانتم اختيار عندكم ال moule اللي عندكم ديروه. دروك تشوفوا البنات كيفاش نديروها. درنا ال moule في الزيت تكون سخونة ونقصنا لها، حطيناه في الوسط، واي moule عندكم تقدروا ديروه. دروك نعمروه بالبطاطا والفرماج والبيض ونخلوه كلش راه طايب بالخف، هي عبر ما يحمر برك ونقلعوه. تجي هكا على هذا الشكل، تخلوها عبر ما تحمر الجوانب. هاي بطاطنا طابت، درناها في الورق، وهاو الطبق تاعنا جاهز تاع الكباب. نوعنا شوية فيه، ان شاء الله البنات يعجبكم وديروه اليوم، وان شاء الله صيامكم في الجنة وشهيتكم في الجنة وبصحه فطوركم. والى عجبكم البنات ما تنسونيش في التعليقات. وهذا هو طبقنا تاع اليوم تاع الكباب، حمرنا ذاك القطعة تاع الدجاج وزيناها بالبطاطا وتقدرناها في القوالب، قليناها وجات تشهي. شهيتكم في الجنة وبصحه فطوركم. ما تنسونيش بالجام.